توحشتك حبيبه ديالي، توحشتك. توحشتك الكبيده. ياي تصور انا رح ارجع، رح ارجع اشوفهم، مش معقول. انت ما بالك فيهم حبيبتي، بالك بس تظهري هلا تشوف ال fans مش اكثر لا اقل. احترم حالك، كثير كثير حابة اشوفهم لانهم هن هلا صاروا عيلتي اكيد، مثلهم مثل عيلتي. يا يما يا يما. واحترم حالك okay؟ شو مالك طعم يا حنا؟ ليه ليه؟ شو مالك طعم يا شو ما بتعرفي تحكي؟ شو بدك شغل على لسانك وحياة ما بعرف شو بدك انا ما بعرف احكي. شو بدك شغل على لسانك؟ احكي بس انت منيح، بس بكفي هيك، بكفي هيك. حج تشبه، حاج تعمل لي هيك okay؟ سمعت؟ انا بعمل شو ما بدي، سمعتني؟ بعمل شو ما بدي. رافائيل دافع عن حقك حبيبي. طب حلا وجعك، ما بقى تلعب هلا. ما بدي وحياة. طب اذا وجعتك شو بتقولي؟ شو بتعملي؟ وجعني يلا بنشوف. شو؟ ما مو بيهون عليك اصلا توجعني. لك شو ما بيهون علي؟ هيك هيك بتوجعني يعني. تمام. شيل ايدك هيك لقلك. خليك منيح معي. بتوجعني. حنان حنان ما بقى تلعب هلا، ما بقى تلعب هلا، بدك تشيلي، بس تشيلي ايدك اذا بينزل كف حوجعك عن جد، حزعلي كثير منك. يلا نشوف. عن جد حزعلي كثير، حزعلي كثير حنان. بيوجعني كثير. ولي خلص. بعرف ما رح تقدر، مش قلت لكم ما في ما في. طلع كيف عملت له. واو طلع كيف عملت، طلع كيف عملت له، طلع كيف عملت له. شو بدك؟ لحظة بس. ايه دغري دغري. شو قال؟ شو قال؟ خلص حنان. لا ما بقى تلعبي. حنان ما بحب يا شو تخيل الشباب كف على شيء تحت الطاولة. ولي خلص ما بقى تلعبي يا طابري قلبي، ما بقى تلعبي يا طابري قلبي. من وحياة امي حتكسرها. تكسرني انا؟ معقول؟ لا مش معقول، بعرف ما رح تكسرني. خلص تضربني؟ okay. ايه رافائيل لا please. اذا ما بينزل كف والله العظيم اكلي كف. خلص روح عند هونيك حدا. ما بدي، ما بغيتش، ما بغيتش. حيد يا خلص حنان. وحياة امي مريضة. نهارها خلص جلقتها جلقتها جلقتها. خلص حنان. ايه ضفيري خفت علي، مش ايدي، ضفيري بغرزوا هون. ياي ياي ضفيرك ça va حنان؟ خلص. شو ثقيلة يا زلمة؟ خلص. طلع كيف عم يعمل، ضحكني والله عم ضحك. تعال الضحك. تضربني okay. لا please. شو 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 قولي pardon، قولي pardon، قولي pardon. لحظة بس. قولي pardon، قولي pardon، بس لحظة. قولي pardon، قولي pardon. ماما قولي pardon، قولي pardon. لحظة قولي pardon. بس لحظة بس. قولي pardon. okay. قولي pardon، قولي pardon. لا لا لا. قولي pardon. قولي pardon. لا please، لا ما تضربني. قولي pardon. قولي براوة. قولي pardon. عن جد بتعمل لك ايدك كيف صارت حمرا حبيبتي. قومي قومي يلا. وين حنان؟ ما بقى تلعب، اذا بدي يطلع مني كف حنان بدي اعوزك. عن جد ما حيرحمك مع هالمرة. لحظة. لك شو؟ شو؟ بيطلع مش احمر، بيطلع ازرق. مش احمر. قولي pardon. ما رح أقول. طب خلص تعال، ما رح اعمل لك شيء. زعلت. تزعل هيك بزعل. يلا باجريك باجريك حنان باجريك. ولا ما رح ارحمك، بقول لك. ها مين بده يرحم مين؟ هايدي تعالي، هايدي. مين؟ قولي pardon، قولي pardon. لحظة لحظة بس. يلا okay لحظة، شو بدك تعمل؟ قولي pardon. مروان. قولي pardon. ما في حدا.